بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المرسلين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المجاهدين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الشاهدين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الخائفين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الطاعين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد التائبين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد العابدين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الحامدين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الصالحين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الراكعين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الساجدين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد القائمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد القائدين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المتقين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المستغفرين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد النادمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الشاكرين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الحافظين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الذاكرين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد العاقلين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المحسنين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الأكرمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المنذرين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المبشرين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الطيبين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد النبيين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد النبي الزكي التقي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد القرشي الحاشمي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد المدني العربي المكرم يوم القيامة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد أهل الجنة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صاحب المقام المحمود. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صاحب الصراط المستقيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد أفضل الأولين والآخرين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى جميع الملائكة المقربين وعلى عباد الله الصالحين. اللهم صل وسلم على من سميته ذاكرا وحبيبا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على من سميته أحمدا ومحمدا وسيدا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على من سميته صابرا ونبيا ومراقبا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على من سميته عاليا ورحيما محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على من سميته قائما وصفيا وعبد الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على من سميته شاهدا بصيرا ومهديا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على من سميته باهيا ونورا مكيا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على من سميته شاكرا ووليا ونذيرا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم.
اللهم صل وسلم على من سميته برهانا صحيحا وشريفا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على من سميته طاهرا وصفيا ومختارا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على من سميته مسلما ورؤوفا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على من سميته مؤمنا وحليما محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على من سميته قائما ومحمودا وحامدا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على من سميته مصباحا وآمرا وناهيا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وعلى كل الصحابة أجمعين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المرسلين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المجاهدين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الشاهدين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الخائفين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الطاعين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد التائبين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد العابدين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الحامدين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الصالحين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الراكعين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الساجدين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد القائمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد القائدين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المتقين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المستغفرين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد النادمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الشاكرين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الحافظين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الذاكرين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد العاقلين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المحسنين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الأكرمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المنذرين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المبشرين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الطيبين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد النبيين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد النبي الزكي التقي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد القرشي الحاشمي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد المدني العربي المكرم يوم القيامة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد أهل الجنة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صاحب المقام المحمود. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صاحب الصراط المستقيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد أفضل الأولين والآخرين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى جميع الملائكة المقربين وعلى عباد الله الصالحين. اللهم صل وسلم على من سميته ذاكرا وحبيبا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم
وسلم على من سميته أحمدا ومحمدا وسيدا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على من سميته صابرا ونبيا ومراقبا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على من سميته عاليا ورحيما محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على من سميته قائما وصفيا وعبد الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على من سميته شاهدا بصيرا ومهديا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على من سميته باهيا ونورا مكيا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على من سميته شاكرا ووليا ونذيرا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على من سميته برهانا صحيحا وشريفا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على من سميته طاهرا وصفيا ومختارا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على من سميته مسلما ورؤوفا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على من سميته مؤمنا وحليما محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على من سميته قائما ومحمودا وحامدا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على من سميته مصباحا وآمرا وناهيا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وعلى كل الصحابة أجمعين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المرسلين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المجاهدين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الشاهدين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الخائفين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الطاعين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد التائبين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد العابدين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الحامدين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الصالحين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الراكعين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الساجدين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد القائمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد القائدين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المتقين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المستغفرين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد النادمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الشاكرين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الحافظين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الذاكرين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد العاقلين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المحسنين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الأكرمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المنذرين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المبشرين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الطيبين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد النبيين.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد النبي الزكي التقي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد القرشي الحاشمي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد المدني العربي المكرم يوم القيامة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد أهل الجنة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صاحب المقام المحمود. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صاحب الصراط المستقيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد أفضل الأولين والآخرين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى جميع الملائكة المقربين وعلى عباد الله الصالحين. اللهم صل وسلم على من سميته ذاكرا وحبيبا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على من سميته أحمدا ومحمدا وسيدا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على من سميته صابرا ونبيا ومراقبا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على من سميته عاليا ورحيما محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على من سميته قائما وصفيا وعبد الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على من سميته شاهدا بصيرا ومهديا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على من سميته باهيا ونورا مكيا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على من سميته شاكرا ووليا ونذيرا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على من سميته برهانا صحيحا وشريفا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على من سميته طاهرا وصفيا ومختارا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على من سميته مسلما ورؤوفا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على من سميته مؤمنا وحليما محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على من سميته قائما ومحمودا وحامدا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على من سميته مصباحا وآمرا وناهيا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وعلى كل الصحابة أجمعين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المرسلين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المجاهدين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الشاهدين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الخائفين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الطاغين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد التائبين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد العابدين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الحامدين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الصالحين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الراكعين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الساجدين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد القائمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد القائدين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المتقين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المستغفرين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد النادمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الشاكرين.
الشاكرين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الحافظين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الذاكرين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد العاقلين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المحسنين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الأكرمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المنذرين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المبشرين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الطيبين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد النبيين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد النبي الزكي التقي اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد القرشي الحاشمي اللهم صل وسلم على سيدنا محمد المدني العربي المكرم يوم القيامة اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد أهل الجنة اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صاحب المقام المحمود اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صاحب الصراط المستقيم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد أفضل الأولين والآخرين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى جميع الملائكة المقربين وعلى عباد الله الصالحين اللهم صل وسلم على من سميته ذاكرا وحبيبا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم صل وسلم على من سميته أحمدا ومحمدا وسيدا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم صل وسلم على من سميته صابرا ونبيا ومراقبا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم صل وسلم على من سميته عاليا ورحيما محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم صل وسلم على من سميته قائما وصفيا وعبد الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم صل وسلم على من سميته شاهدا بصيرا ومهديا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم صل وسلم على من سميته باهيا ونورا مكيا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم صل وسلم على من سميته شاكرا ووليا ونذيرا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم صل وسلم على من سميته برهانا صحيحا وشريفا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم صل وسلم على من سميته طاهرا وصفيا ومختارا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم صل وسلم على من سميته مسلما ورؤوفا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم صل وسلم على من سميته مؤمنا وحليما محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم صل وسلم على من سميته قائما ومحمودا وحامدا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم صل وسلم على من سميته مصباحا وآمرا وناهيا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وعلى كل الصحابة أجمعين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المرسلين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المجاهدين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الشاهدين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الخائفين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الطاغين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد
محمد سيد التائبين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد العابدين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الحامدين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الصالحين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الراكعين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الساجدين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد القائمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد القائدين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المتقين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المستغفرين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد النادمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الشاكرين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الحافظين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الذاكرين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد العاقلين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المحسنين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الأكرمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المنذرين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المبشرين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الطيبين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد النبيين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد النبي الزكي التقي اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد القرشي الحاشمي اللهم صل وسلم على سيدنا محمد المدني العربي المكرم يوم القيامة اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد أهل الجنة اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صاحب المقام المحمود اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صاحب الصراط المستقيم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد أفضل الأولين والآخرين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى جميع الملائكة المقربين وعلى عباد الله الصالحين اللهم صل وسلم على من سميته ذاكرا وحبيبا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم صل وسلم على من سميته أحمدا ومحمدا وسيدا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم صل وسلم على من سميته صابرا ونبيا ومراقبا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم صل وسلم على من سميته عاليا ورحيما محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم صل وسلم على من سميته قائما وصفيا وعبد الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم صل وسلم على من سميته شاهدا بصيرا ومهديا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم صل وسلم على من سميته باهيا ونورا مكيا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم صل وسلم على من سميته شاكرا ووليا ونذيرا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم صل وسلم على من سميته برهانا صحيحا وشريفا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم صل وسلم على من سميته طاهرا وصفيا ومختارا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم صل وسلم على من سميته مسلما ورؤوفا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم صل وسلم
على من سميته مؤمنا وحليما محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم صل وسلم على من سميته قائما ومحمودا وحامدا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم صل وسلم على من سميته مصباحا وآمرا وناهيا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وعلى كل الصحابة أجمعين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المرسلين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المجاهدين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الشاهدين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الخائفين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الطاعين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد التائبين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد العابدين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الحامدين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الصالحين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الراكعين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الساجدين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد القائمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد القائدين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المتقين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المستغفرين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد النادمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الشاكرين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الحافظين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الذاكرين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد العاقلين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المحسنين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الأكرمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المنذرين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المبشرين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الطيبين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد النبيين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد النبي الزكي التقي اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد القرشي الحاشمي اللهم صل وسلم على سيدنا محمد المدني العربي المكرم يوم القيامة اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد أهل الجنة اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صاحب المقام المحمود اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صاحب الصراط المستقيم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد أفضل الأولين والآخرين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى جميع الملائكة المقربين وعلى عباد الله الصالحين اللهم صل وسلم على من سميته ذاكرا وحبيبا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم صل وسلم على من سميته أحمدا ومحمدا وسيدا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم صل وسلم على من سميته صابرا ونبيا ومراقبا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم صل وسلم على من سميته عاليا ورحيما محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم صل وسلم على من سميته
قائما وصفيا وعبد الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على من سميته شاهدا بصيرا ومهديا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على من سميته باهيا ونورا مكيا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على من سميته شاكرا ووليا ونذيرا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على من سميته برهانا صحيحا وشريفا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على من سميته طاهرا وصفيا ومختارا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على من سميته مسلما ورؤوفا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على من سميته مؤمنا وحليما محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على من سميته قائما ومحمودا وحامدا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على من سميته مصباحا وآمرا وناهيا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وعلى كل الصحابة أجمعين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المرسلين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المجاهدين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الشاهدين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الخائفين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الطاعين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد التائبين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد العابدين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الحامدين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الصالحين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الراكعين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الساجدين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد القائمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد القائدين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المتقين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المستغفرين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد النادمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الشاكرين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الحافظين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الذاكرين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد العاقلين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المحسنين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الأكرمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المنذرين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المبشرين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الطيبين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد النبيين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد النبي الزكي التقي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد القرشي الحاشمي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد المدني العربي المكرم يوم القيامة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد أهل الجنة.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صاحب المقام المحمود. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صاحب الصراط المستقيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد أفضل الأولين والآخرين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى جميع الملائكة المقربين وعلى عباد الله الصالحين. اللهم صل وسلم على من سميته ذاكرا وحبيبا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على من سميته أحمدا ومحمدا وسيدا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على من سميته صابرا ونبيا ومراقبا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على من سميته عاليا ورحيما محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على من سميته قائما وصفيا وعبد الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على من سميته شاهدا بصيرا ومهديا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على من سميته باهيا ونورا مكيا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على من سميته شاكرا ووليا ونذيرا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على من سميته برهانا صحيحا وشريفا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على من سميته طاهرا وصفيا ومختارا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على من سميته مسلما ورؤوفا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على من سميته مؤمنا وحليما محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على من سميته قائما ومحمودا وحامدا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على من سميته مصباحا وآمرا وناهيا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وعلى كل الصحابة أجمعين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المرسلين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المجاهدين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الشاهدين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الخائفين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الطاعين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد التائبين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد العابدين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الحامدين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الصالحين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الراكعين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الساجدين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد القائمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد القائدين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المتقين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المستغفرين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد النادمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الشاكرين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الحافظين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الذاكرين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد العاقلين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المحسنين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الأكرمين. اللهم صل وسلم
وسلم على سيدنا محمد سيد المنذرين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المبشرين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الطيبين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد النبيين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد النبي الزكي التقي اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد القرشي الحاشمي اللهم صل وسلم على سيدنا محمد المدني العربي المكرم يوم القيامة اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد أهل الجنة اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صاحب المقام المحمود اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صاحب الصراط المستقيم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد أفضل الأولين والآخرين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى جميع الملائكة المقربين وعلى عباد الله الصالحين اللهم صل وسلم على من سميته ذاكرا وحبيبا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم صل وسلم على من سميته أحمدا ومحمدا وسيدا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم صل وسلم على من سميته صابرا ونبيا ومراقبا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم صل وسلم على من سميته عاليا ورحيما محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم صل وسلم على من سميته قائما وصفيا وعبد الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم صل وسلم على من سميته شاهدا بصيرا ومهديا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم صل وسلم على من سميته باهيا ونورا مكيا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم صل وسلم على من سميته شاكرا ووليا ونذيرا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم صل وسلم على من سميته برهانا صحيحا وشريفا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم صل وسلم على من سميته طاهرا وصفيا ومختارا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم صل وسلم على من سميته مسلما ورؤوفا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم صل وسلم على من سميته مؤمنا وحليما محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم صل وسلم على من سميته قائما ومحمودا وحامدا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم صل وسلم على من سميته مصباحا وآمرا وناهيا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وعلى كل الصحابة أجمعين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المرسلين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المجاهدين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الشاهدين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الخائفين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الطاغين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد التائبين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد العابدين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الحامدين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الصالحين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الراكعين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الساجدين اللهم
صل وسلم على سيدنا محمد سيد القائمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد القائدين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المتقين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المستغفرين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد النادمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الشاكرين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الحافظين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الذاكرين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد العاقلين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المحسنين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الأكرمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المنذرين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المبشرين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الطيبين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد النبيين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد النبي الزكي التقي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد القرشي الحاشمي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد المدني العربي المكرم يوم القيامة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد أهل الجنة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صاحب المقام المحمود. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صاحب الصراط المستقيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد أفضل الأولين والآخرين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى جميع الملائكة المقربين وعلى عباد الله الصالحين. اللهم صل وسلم على من سميته ذاكرا وحبيبا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على من سميته أحمدا ومحمدا وسيدا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على من سميته صابرا ونبيا ومراقبا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على من سميته عاليا ورحيما محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على من سميته قائما وصفيا وعبد الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على من سميته شاهدا بصيرا ومهديا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على من سميته باهيا ونورا مكيا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على من سميته شاكرا ووليا ونذيرا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على من سميته برهانا صحيحا وشريفا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على من سميته طاهرا وصفيا ومختارا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على من سميته مسلما ورؤوفا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على من سميته مؤمنا وحليما محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على من سميته قائما ومحمودا وحامدا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على من سميته مصباحا وآمرا وناهيا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وعلى كل الصحابة أجمعين.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المرسلين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المجاهدين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الشاهدين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الخائفين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الطاعين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد التائبين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد العابدين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الحامدين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الصالحين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الراكعين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الساجدين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد القائمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد القائدين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المتقين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المستغفرين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد النادمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الشاكرين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الحافظين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الذاكرين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد العاقلين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المحسنين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الأكرمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المنذرين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المبشرين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الطيبين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد النبيين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد النبي الزكي التقي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد القرشي الحاشمي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد المدني العربي المكرم يوم القيامة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد أهل الجنة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صاحب المقام المحمود. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صاحب الصراط المستقيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد أفضل الأولين والآخرين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى جميع الملائكة المقربين وعلى عباد الله الصالحين. اللهم صل وسلم على من سميته ذاكرا وحبيبا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على من سميته أحمدا ومحمدا وسيدا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على من سميته صابرا ونبيا ومراقبا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على من سميته عاليا ورحيما محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على من سميته قائما وصفيا وعبد الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على من سميته شاهدا بصيرا ومهديا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على من سميته باهيا ونورا مكيا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على من سميته شاكرا ووليا ونذيرا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم.
اللهم صل وسلم على من سميته برهانا صحيحا وشريفا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على من سميته طاهرا وصفيا ومختارا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على من سميته مسلما ورؤوفا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على من سميته مؤمنا وحليما محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على من سميته قائما ومحمودا وحامدا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على من سميته مصباحا وآمرا وناهيا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وعلى كل الصحابة أجمعين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المرسلين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المجاهدين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الشاهدين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الخائفين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الطاعين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد التائبين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد العابدين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الحامدين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الصالحين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الراكعين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الساجدين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد القائمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد القائدين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المتقين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المستغفرين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد النادمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الشاكرين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الحافظين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الذاكرين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد العاقلين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المحسنين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الأكرمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المنذرين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المبشرين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الطيبين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد النبيين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد النبي الزكي التقي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد القرشي الحاشمي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد المدني العربي المكرم يوم القيامة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد أهل الجنة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صاحب المقام المحمود. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صاحب الصراط المستقيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد أفضل الأولين والآخرين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى جميع الملائكة المقربين وعلى عباد الله الصالحين. اللهم صل وسلم على من سميته ذاكرا وحبيبا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على من سميته أحمدا ومحمدا وسيدا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على من سميته صابرا ونبيا ومراقبا محمد
رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم صل وسلم على من سميته عاليا ورحيما محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم صل وسلم على من سميته قائما وصفيا وعبد الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم صل وسلم على من سميته شاهدا بصيرا ومهديا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم صل وسلم على من سميته باهيا ونورا مكيا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم صل وسلم على من سميته شاكرا ووليا ونذيرا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم صل وسلم على من سميته برهانا صحيحا وشريفا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم صل وسلم على من سميته طاهرا وصفيا ومختارا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم صل وسلم على من سميته مسلما ورؤوفا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم صل وسلم على من سميته مؤمنا وحليما محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم صل وسلم على من سميته قائما ومحمودا وحامدا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم صل وسلم على من سميته مصباحا وآمرا وناهيا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وعلى كل الصحابة أجمعين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المرسلين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المجاهدين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الشاهدين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الخائفين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الطاعين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد التائبين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد العابدين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الحامدين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الصالحين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الراكعين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الساجدين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد القائمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد القائدين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المتقين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المستغفرين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد النادمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الشاكرين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الحافظين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الذاكرين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد العاقلين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المحسنين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الأكرمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المنذرين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المبشرين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الطيبين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد النبيين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد النبي الزكي التقي اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد القرشي الحاشمي اللهم صل وسلم على سيدنا محمد المدني العربي المكرم يوم القيامة اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد أهل الجنة
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صاحب المقام المحمود. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صاحب الصراط المستقيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد أفضل الأولين والآخرين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى جميع الملائكة المقربين وعلى عباد الله الصالحين. اللهم صل وسلم على من سميته ذاكرا وحبيبا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على من سميته أحمدا ومحمدا وسيدا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على من سميته صابرا ونبيا ومراقبا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على من سميته عاليا ورحيما محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على من سميته قائما وصفيا وعبد الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على من سميته شاهدا بصيرا ومهديا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على من سميته باهيا ونورا مكيا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على من سميته شاكرا ووليا ونذيرا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على من سميته برهانا صحيحا وشريفا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على من سميته طاهرا وصفيا ومختارا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على من سميته مسلما ورؤوفا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على من سميته مؤمنا وحليما محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على من سميته قائما ومحمودا وحامدا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على من سميته مصباحا وآمرا وناهيا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وعلى كل الصحابة أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. آمين برحمتك يا أرحم الراحمين بحق صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم بحق جميع الأنبياء والمرسلين. الحمد لله رب العالمين.